السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون احوالكم؟ اموركم؟ حياتكم؟ دنيتكم؟ اهلا وسهلا بكم، حلقة جديدة من قناة يوميات واحد عراقي. اليوم الحلقة الثانية من مقلب التاكسي. اليوم راح اسوي روحي مخبل واصعد العالم. طبعا عندي لي ورا اثنين حاطهم خابيل، راح يطلعون فجاة للناس. يلا. الحركة مالتنا الحلوة. يلا. واحد، اثنين، ثلاثه. Heartbroken lovers, it happens too often. كراوي يا عيال، ماكو كراوي، شنو الوضعية؟ السلام عليكم. سلام. شلون اخوي؟ ها حبيبي. شلون صديقي؟ ها حبيبي. للجعفرانية. ما يخالف. ايش قد اول؟ كيفك؟ قد غير اعرف. راتب كيفك؟ طيب جدا. بيش تروح له؟ بيش تروح له؟ 10,000. يلا اصعد ولا يهمك حبيبي. اشكرك. اصعد حبيبي، حبيبي هلا. توكل توكل. الله الله بالخير والعافية. اسم الخير شنو؟ اسمي؟ ايه؟ اسمي سعد. سعد؟ اي سعد. ولا ابو علي؟ انت مو تشتغل بفرن مال صمون؟ سعد الصمونشي؟ لا اخوي الله. يا فرنسا. من وين سعد؟ انا من بغداد. هذا قبل قال لك من المكسيك، اكيد من بغداد، منين يعني بغداد؟ يعني لا تعرف المنطقة بال. اي يعني وين بالكامل وين؟ يعني من البيع. يعني شو تبيعون؟ حبيبي من البيع منطقة ما لا شو تبيعون؟ يعني شو تبيعون؟ صمون؟ انتبه عشرة لا تقلبنا يرحم الوالدين. تقربك مصعدك بايسكل، انا تراني سايق 5 سنوات يابا. نعم بيبي. سايق 5 سنوات، انا 5 سنوات اشتغل تاكسي. انتبه انتبه يرحم الوالدين انتبه. شنو؟ صدق تحكي؟ معود معود صدق كذب؟ انا تورطت وصعدت وياك يا معود، انت جاي تسوي؟ سايق 5 سنوات اخي. يا 5 سنوات عمي جاي تقلبني. اسف اسف. صديق كذب وحكى هذا، انا وين صعدت؟ عفت السيارات كلها صعدت وياك. اخي لا تدوخني، ما يعجبك انزل. ما يعجبك انزل. إيه انزل. لا عمي ما تنزل. لا، ما شنو ما انزل؟ ما تنزل. انزل عم انزل. لا، ما تنزل. يعني شنو ما تنزل. تقلبني؟ إيه، قلبك ما تنزل. جديد على السياق مبين. إيه، انت إيه. ما تعرف السوق. إيه، ماك جيت علاقة. تقلبني. صديق كذب، انا شو ورطني؟ انت ما تقدر تروح للزعفرانيه؟ ايه زعفران يا اخوي، انت توصلني لو لا لو اخذ لي تاكسي من هنا. هسه واصلك، لا تدوخني. صديق لا كذي. تدوخني، هسه واصلك. شوف هاي ما هذا صعدت وين مخابيل انا ما ادري. اقول لك تعرف تغني؟ اغني. إيه؟ قالوا لك علي مطرب. تغني لو لا؟ شو اغني؟ ما اغني. بقى بس نزع النظارة شوف وجهك. زع النظارة هسه انت خايف من عندي؟ هاي النظارة. شوف ابو علي ابو علي. زعتها. واو تشبه الممثل هذا اللي اسمه يا ممثل. هذا اللي اسمه بطيخ. يا بطيخ. بطيخ. صدق كذب يا بطيخ. ها حبيبي توصل الزعفرانية؟ هلا هلا. معود معود اصعد اصعد نزلني يا معود نزلني. شغل اغنية شغل اغنية. طيب يا جماعة معود لكن نزلني نزلني نزلني. صديقك هذا، صديقك هذا. نزلني يا معود نزلني، بس اقول لك صديقك هذا. نزلني. صديقك صديقك هذا. نزلني يا معود. دول منين؟ دول منين؟ صاحبك صاحبك. هذا التليفون هناك كاميرا. يوميات واحد عراقي. هذا ثلاث يوميات واحد عراقي. والله حتى عالم ماكو. تاكسي؟ اي يعني سلام. كاظمية؟ اصعد. 10. السلام عليكم. سلام. الله بالخير. الله بخير قلبي. اسمك؟ سجاد. ها؟ سجاد. سجاد. يعني انت ساجد؟ سجاد مو ساجد. يعني ساجد ساجد؟ سجاد سجاد. اخوي تروح وين انت قلت لي؟ للكاظمية بعد اخوك. ها؟ للكاظمية. للكاظمية. ايش قد؟ ايش قد؟ 10. لا قليل، شنو 10 قليلة؟ قليلة 10. هي هاي كروتها. لا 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 لا. هي هاي كروتها. لا مو كروته، هاي مو كروته. مو كروته، مو كروته. لا مو كروته. مو كروته. هي هاي كروتها. لا مو كروته. ها. اخي مو كروته. كروتها بعد اخوك، شنو ايش بك صيح؟ مو كروته. كروتها شنو صيح؟ مو كروته. لا كروتها. لا مو كروته. كروتها بعد اخوك. لا مو كروته. شو صيح انت؟ ليش صيح؟ كيفي ما لك علاقة؟ انت ما لك علاقة؟ نزلني هنا بعد. لا يا شنك؟ نزلني. شنو شنو؟ نزلني. انزل يلا اطفر من الجامعة، قفلت الباب. نزلني نزلني بعد اخوك هنا. ليك بعد اخوك، نزلني نزلني هنا. سرمد سرمد. ها حبيبي. ها منو سرمد؟ سرمد حبيبي شلونك؟ هلا شلونك؟ ها وين مسافر؟ اليوم يجينا، اليوم يجينا، انا ما جبتك. اليوم يجينا، اليوم يجينا. طبق سبق. اليوم يجينا، اليوم يجينا. اقف بس خلينا ناخذ ذول ويانا. اليوم يجينا، اليوم يجينا، اليوم يجينا، اليوم يجينا، اليوم يجينا، اليوم يجينا، اليوم يجينا. انا ماجرك تاكسي، ذول منين صحيتهم انت؟ حبيبي هذا كلام حلو. بابا شباب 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 شباب، نريد نسوي الحركة مالتنا اللي متعلمين عليها. 1 2 3. اليوم يجينا. لا لا خل ننزل. وين تنزل؟ وين تنزل يا وين تنزل؟ وين تنزل؟ قابلته شنو؟ نزل يمك هنا، نزل يلا. نزل يلا. وياك فيك حبيبي. ليش وياك شيء؟ شقه. مقلب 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 حبيبي، هاي الكاميرا. اليوم يجينا. يلا سابق سابق. اليوم يجينا. السلام عليكم. السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ حبيبي، هلا. للأعظمية. ما يخالف. ايش قد؟ كيفك؟ كيفك حبيبي؟ انت بكيفك. يلا. ايش قد تروح انت كل مرة؟ انا اروح ب5. 6. لا 5. 6. لا ما اقدر. 6. يلا. يلا توقف على الف. على والديك ترى ماكو كره والله. صار لي ساعتين نفتر تدري؟ الله بالخير يابا. الله بالخير. بس ارجع لك من هنا، من هنا مسدود. كيفك حبيبي؟ راحتي. شلون شارع هذا ضيق؟ شو نسوي هاي الحال؟ شلون شارع ضيق هذا؟ شو تسوي هسه؟ ما تقول لي اعطيك ال switch انت السوق؟ لا وين اعرف اسوق؟ ايش عجب، ايش كبرك، ايش عرضك، ما تستحي؟ ايش بيك حبيبي؟ اقول لك ها حبيبي. قد عمرك؟ اني؟ ايه؟ ايش؟ اريد اعرف قد عمرك. 17 سنة. بعدك. ايه شو تسوي؟ بعدك لين. شنو قصدك يعني؟ بعدهم يلبسوك حفاضة؟ ايش بيك حبيبي؟ شنو اللي لبسوك حفاظ؟ ايش بيها؟ احكي عدل حبيبي، احكي عدل. شارب 7. طلع يابا، طلع طلع. لك منه انا على هالشارع منه. كيفك حبيبي؟ فوت من ما كان بس نزلني. قلنا مش عندنا. ايدك فيك، ايدك ايدك ايش فيك؟ ايش فيها؟ ايدك يا معود، ايدك ايش فيها؟ ايدك لا تمد ايدك عليها، ايش فيها؟ لا تمد ايدك عليها. شارب شي حبيبي؟ سكران ايش بيك؟ بس وخر ايدك، ايش فيك؟ ايدك وخرها. ايش بيها؟ جايز طلعوا. لا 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 يا ولدي، لا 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 لا. هلا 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 هلا. شنو هاي؟ شوفوا خليك قدام، خليك قدام. شوف شوف. شنو صديقك هذا؟ ما جبته؟ ايش بيك؟ شنو هذا؟ وخر ايدك. ايش بيك هذا؟ ايش بيك يا معود؟ ايش بيك؟ ما تقول لي شو مسوي لك هذا؟ ايش بيك هذا؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ ما تقول لي ايش بيك؟ على كيفك؟ يعني شو مسوي لك؟ هذا ايش بيك صاحبه؟ تعال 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 سيبك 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 في الباب. قبل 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 قبل، هذا من جد زعطوط زعطوط هذا. يلا نسوي الحركة، نسوي الحركة مالتنا. يلا. واحد اثنين ثلاثة. احنا صاعدين قبلك خالد. شباب silent، ايش ولا كلمه، اريدكم تصيرون صنم. يلا. يلا. ايش بيهم هذول؟ نزلنا حبيبي نزلنا. ما يفتح الباب. شغاك فيك؟ ايش بيك؟ شنو الشقة؟ شغاك. شقيك. شوف الكاميرا. مقلب مقلب، هذا التليفون كاميرا دا يشتغل مقلب على اليوتيوب، على اليوتيوب. اعذرنا حبيبي اعذرنا. طيحت قلبي. هذا التليفون الكاميرا. يعني هو من طلع العبارة طلعنا من جنطه. اليوتيوب. زين ذول من وين صاعدين؟ السلام عليكم. سلام حبيبي. شارع فلسطين. ما يخالف. ايش قد؟ كيفك؟ 10. كيفك؟ اقول لك بكيفك، يعني بكيفك. الله بالخير. الله بالخير والعافية. ايش عندك بشارع فلسطين؟ والله شغلة. شنو الشغلة؟ ولو تعدي مني، بس اسف واعتذر، واثنينهم صعبات. والله على باب الله. على باب الله. كنا على باب الله، نتقابل على الله باب يرزقك. شو اسمه، بس هو ماكو شغل. الحمد لله كافيها الله. متزوج؟ لا. ها؟ لا الله يبعدني. عندك اطفال؟ هسه انت قلت لي متزوج، قلت لك الله يبعدنا، الاطفال يعني منين يجون؟ من الهواء؟ يعني واحد يجوز يغلط، يسوي شغله. لا الله يغلط. يبعدني. الله يبعدني. الحمد لله. شو ما مبين عليك؟ شو مبين عليك؟ شو ما مبين عليك خوش ادمي؟ ايش لقيتني مثلا؟ ما مرتاح لك صراحة يعني. تبيك شيء؟ اقول لك ما احكي لك رايي، ما مرتاح لك انا. ما مرتاح لي؟ اي ما مرتاح لك. بيك شيء اخويا؟ بس فهمني. ما مرتاح لك كلش والله. ما مرتاح لي؟ اي خله وسطك اخويا، اسكت، خله وسطك وخلينا نروح. خله بس شوي وسطك. كلامك عدل. بس بوع على الطريق لنندعم، بوع على الطريق. انا لا شغله انت. بوع على الطريق لنندعم. انت بوع على الطريق واسكت. ترى تعبان كلش. شنو بيك شيء؟ طفرتني يا معود. تكلينش؟ لا حبيبي. بس ايدك اخرين. مو حكاك انا. فيك. خريدك ايش تتمشى عليك. شفت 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 شفت. ايدك تتمتع عليك. بنشال بنشال بنشول انت اشتري كلينس كانت تمسح بي. بنشال. ايش لقيتنا اني؟ ما عندي كلينس. الله والشكر. بس ورطنا صعدت وياك. استغفر الله. استغفر الله يا رب. خويا ايش بيك انت على الطريق؟ شارع منا، ما حكاك انا. يا ولد. شارع منا يا معود. بس انتبه انتبه على الطريق رحمة لاهلك. الو. يا ولد شارع منا، انتبه انتبه. okay اسف طلعت غلط. طلعت غلط okay. خويا مو حكاك انا. يا ولد. يا ولد. يا ولد. يا ولد. شنو امكم قعدتك على الدوام؟ مو حكاك انا، قوم. ايش بك؟ شارع طبقتها بنص الشارع، امشي عندي شغله تاخرت. نزلني نزلني يمك نزلني. افتح الباب نزلني ما انا. افتح الباب يا معود نزلني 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 يمك. لا وصلت وصلت وصلت. بس وقف وقف وصلت وقف وقف. جايز طلعوا. وصلت. شلونكم؟ ذول منو؟ منو ذول؟ حبيبي هنا هنا. وصلت انا، وصلت يا ولد. ما احكي وياك انا، ما احكي وياك يا معود. دبني هنا، دبني هنا، بس افتح الباب. Guys، واحد، اثنين، ثلاثة. السلام عليكم حبيبي. سلام. تروح للمنصور؟ عادي. ايش قد؟ كيفك؟ يعني غير. انت براحتك، قد 5. تدفع. 5000. ربك يعني بشرفك من هنا للمنصور 5. كان ايش قد هي؟ انا 7. دائما اروح واجي. 7. لا، 6 وخلنا نتوكل. اصعد. الله يهديك. صعدنا الاستفتاح والله. الله يهديك حبيبي. شي ما شايفك اني. مو شايف، اول مرة اصادفك. انت تشتغل فيتر؟ لا. مع احتراماتي لحضرتك، بس انت وجهك مو مال منصور، ايش عندك هناك؟ جمالك حبيبي. انت ايش عندك هناك؟ انا اروح بيت خالتي. بيت خالتك بالمنصور؟ ايه. ما مقتنع. ليش؟ ما مقتنع بيك. حبيبي المنصور بيت خالتي. ماشي، هسه نشوف، احنا راح نوصل والله كذا. حطلع لك من هالفرع اقرب، okay؟ لا، ليش ما قلت؟ لا. لا، منا اقرب. انت سايق لو اني؟ لا حبيبي. تعال خذ الاستيرن. لا. لا، اخذ الاستيرن. لا، اعذرنا. لا، اخذ هذا، اشيل عو وحطه هنا تسوق. لا حبيبي. عادي ترى، عادي، ماكو مشكله. لا. كلنا العراق. ايش بك حبيبي؟ شارب انت؟ ولد، اخوك عود، عود عند دايم. ولد، ولد، معود عند دايم حبيبي. شكلك مو مال منصور. وخر حبيبي، ايش فيك؟ ما تقول لي ايش فيك؟ شكلك مو مال منصور. يا معود دعوفني يا ايش منصور. عندك راح دعوفني. للمنصور؟ ايش بيك شارب اليوم؟ دعوفني يا معود. ايش عندك راح للمنصور؟ ما حاكي كاني. ايش عندك راح؟ نزلنا، اقول لك نزلنا، عوفنا يا معود. عندك وادخل الحمام زي خروقه، شنو نزلك؟ يا معود عوفني. ايش عندك بالمنصور؟ يا معود. ايش عندك بالمنصور؟ ايش بيها؟ ايش عندك بالمنصور؟ اقعد عمي. ايش عندك بالمنصور؟ يا معود. ايش عندك بالمنصور؟ نزلني. ايش عندك بالمنصور؟ ايش عندك بالمنصور؟